الحقيقة نتاع ربي، هما مساكن عملوا مجهوداتهم واكثر من مجهوداتهم. شبيك يا بهاء؟ راهو باش يقليوا اكبر فطيره في العالم. اي، عملوهاش هالفطيره. يظهر لك ما هي الحكاية كلها مسألة تنسيق، واحنا والتنسيق ماناش صعاب. ها يا سيدي بن سيدي، كل قطعه جات من نوع: قطعه محروقه، قطعه تتقرمش، قطعه نيه، قطعه تتلغلغ. اسمعوا اسمعوا، منهم فطايري جو كليونات يعمل هكا، سلم في المهرجان وتلاقي بالكليونات. اي، وفي الاخر بالكل شنو صار؟ ها يا سيدي بن سيدي. هذه انا يا سيدي، الحكاية كلها ما صار منها شيء. تمني وجاوني لي انا وقالوا لي: بالله اسمع، ما تجبدش عليها جملة واحده. انت شو مدخلك؟ انا ما هو سي كريم مشى لهم في بالهم اللي سي بهاء صحفي كبير واللي انا صحفي صغير. هيا هيا، قوم نمشيو نعملوا عمره وتبحبيحه، هاي. حتى هو زاد شهيلي يقلي الفطاير. لا، يقول نحيو ريحه الزيوته. هيا.